الو. الو، عسلامة. مرحبا. اش حالك يا سي فاخر؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ ربي يفضلك. بارك الله فيك. يعيشك يا خويا، بارك الله فيك يا سي فاخر. نعم. والله شيء حشم ما يقول الانسان، اخطب لبنتك وما تخطبش لولدك. ايه، كيفاش يا سيدي؟ ها؟ كيفاش يا سيدي؟ يا سيدي والله شيء الحقيقة معناها انا ماني ما نعرفش الاولاد، معناها انا اتفقت انا وياهم، انا عندي البنية. اي. فهمتي اختي؟ اي. معناها والله لاباس علينا، معناها الاراضي والعقارات والزيتون، فهمتني؟ اي. بقينا والله نلوجوا على ولد حلال. اي، بارك الله فيك. يعيشك يا اخي، والله نلوج على ولد الحلال ومعناها اللي معناها ينجم يسعدها، فهمتني؟ هذا هو، فهمتني، ويسترها، ومعناها هذا شو نقول لك، معناها الخيال، معناها والله داروا الكل وموافقين تقريبا جلهم، قالوا لي عليك وعلى فاخر. وانت؟ نعم. وانت؟ عبد الحميد، عبد الحميد. وانت شو قال لك علي انا؟ والله وليد طيب، ولد عائلة. اي، منين تعرفني انت؟ انا ما نعرفكش يا اخي، ما نكذب عليك، ما نعرفكش. ماذا كيفاش؟ الوخيان معناها قعدت انا نحكي وشنو، وعندنا المراة فهمتي ولا تحكي ولا شنو، قالت والله نلوجوا على ولد حلال واللي معناها يسعد البنية واللي يكون معناها ولد عائلة ولد فاميليا، فهمتني؟ ما نعرفش كيفاش تجبد الكلام، قالوا عليك وعلى سي فاخر هكا ولا؟ اي. هكا هو، هكا كيفاش تجبدت الحكاية. قلت والله الراجل نكلمه، قلت ايش بيه؟ يا اخي عيب هو واحد كي يكلمك. تو نكلمه، قلت انا الراجل اذا كان ربي فيه المكتوب خلي ربي اسمع. نعم. معناها يربح اجر وثواب فيهم. اي. انت ما انت شنو امورك معناها عازب انت هكا ولا؟ عازب. عازب، يعطيك الصحة. وما تخدم في خديمتك لاباس معناها؟ الحمد لله. الحمد لله، الشهيرية باهية، ما هو عادية، احنا ما عشناش بالفلوس. لاباس الحمد لله. لا الفلوس لا الفلوس صدقني، وكلمتي هذه او حطها معناها كيما نقولوا فيها رشمها، احنا ما نحبوش الفلوس، احنا نحبوا ولد العائلة. بارك الله فيك. انا المهم ولد عائلة انت هكا ولا؟ يا قدرك. يا سيدي بالنسبة للزيتون انا هذا شيء ما يتقالش، انا حبيت نقوله لك وبرا. ما عندي العمارة انا فيها قاسمينها، هي الطفلة عندها 5 برطمانات فيها وثلاث حوانط لوطه مكرين، 3 حوانط وال5 برطمانات. يا خويا حتى انا ما نلوش على هالارزاق، راهو انا نحب وحده تخدم وتسترني ونسترها والسلام عليكم. لين هالهيلمانات وهال كلام زين، لا كلام ما نحبش انا هكاك، راهو كلام باهي، كلام سمح هذا، كلام سمح خاطر هيك وسخ الدنيا. لا صحي صحي، مالش انت ما عندكش دار وجهي؟ ما عنديش دار. مش مشكلة، لا مش مشكلة. ها؟ كرا بعد كان نعمل دويره. لا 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 مش نعطيوك دار يا ولدي، مش نخليوك كرا، تو احنا ديارنا ياسر مش نخليوك تكري وتصير منه. يلا نصلي عندي. اي دار مش ربي يطيحنا خير منا يا خويا. يعيشك ربي يصلح. انا تو في العمل، كلمني مرة اخرى. انت في العمل توا؟ اي. ما هو مش ناخذوا كلمتين ومش مشكلة، عندك كرهبه ولا؟ لا ما عنديش. تو عندنا كرهبه، هي عندك كرهبتها راهي. انا ما نحبش كراهب وما نحبش permis. انت؟ اي. مش مشكلة، احنا توا وخيانا احنا كرهبتك ولا كرهبتها كيف كيف، فهمتني؟ يا سي فاخر بحول الله احنا اذا كان اتفقنا ما في شهرين 3 هكا ولا؟ حتى قبلك نراك شكون. ها؟ حتى تقبلوا نراك شكون. لا لا باش نتقابل انا وياك، باش نتقابلوا ونستدعوك نعشيوك ونوريوك الطفلة اختي. بارك الله عليها يا سي، من غير ما انا من غير ما راني اسمع يقول شكر العروسة، من غير ما انت كيفاش تحبها انت؟ شنو المواصفات اللي فيها تحبها انت؟ ناس طيبة، بنت فاميليا، باهيه. باهيه ايوه، لا باهيه باهيه وبنت فاميليا. بارك الله فيك. بيضة وطويلة وسميحه وعاقله ودافيه. الحمد لله، ربي طيحنا من خير منا. يرحم والدي، انت قداش عمرك قداش؟ 43. 43 مازلت بارك الله عليك. اسمعني. هي البنية تو تشوفها بحول الله. أي. انت حشام شوية ولا؟ عليه حشام. يعني كي تقابل انت ما تحشموش. عليه نحشم. ايوه يرحم والديك. عليه نحشم. أيوة. على سنة الله ورسوله. وهذاك هو معناها بحول الله. اسمعني، الاثاث ما تجيبش. اوه انت حليت لي في الجنة ذراع كما يقولوا. لا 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 لا. الحمد لله راني انا ما نلوش على وساخ الدنيا، انا نلوش على البنية اللي تسعدني. بحول الله بحول الله، وقول كلام، قول عبد الحميد قال لي، قول عبد الحميد قال لي وراس خويا تو تشوف وتجي الدار وتشوف. احنا بنحاشنا بالراجل ولد العائلة، المهم يخدم حتى كي احنا حتى ما يخدمش هاي سيدي، حتى ما يخدمش مش مشكلة. ماشي. ولد فاميليا. تي ولد فاميليا، ولد الفلوس موجودة والزيتون موجود والرزق موجود، فهمت كيفاش يا سي فاخر؟ اي. لا الشيء موجود راهو، بقينا معناها نحبوا ولد العائلة احنا. بارك الله فيك. مطبوع. ربي يستر. الذهب مطبوع ما شنو. يا ربي يستر يا سيدي، ربي. ما نحبوش فضة راهو. ربي يستر. ايوا ولا نحاس. انت ذهب ولا؟ انا الله اعلم، مانيش شكار انا. فهمتني اللي حتى تشوفني ترى ذهب ولا برونز ولا ما نجي شيء. لا حاشاك، لا بعد عند الصاغي تو يعيرك. بارك الله فيك. الصاغي يعيرك. حسيلو بارك الله فيك. يا 18 24. مالي شنو؟ عايش خويا. يا سي فاخر. نعم. بحول الله تو كان مش نتقابلوا احنا ونتفاهموا، فهمتني؟ تو مش نهزك انا بالكرهبه للدار، انت مش تعلم عائلتك؟ حتى تشوف بعد كان نعلم. ايوه متى اسمع، هي فيها défaut شوية وبرا، défaut صغير وبرا. اي معناها تقوم تقريبا 3 ولا 4 تاع الصباح تزغرت، اش عندك فيه انت؟ باهي ما يصيرش. مش تزغرت هكا. هي عاود كلمني مرة أخرى خاطر أنا في الخدمة تو. ما يصيرش اسمع، فهمتني؟ أو تقوم تحلني معناها هي. باهي باهي. وتعمل message، اش عندك فيه أنت؟ مش مشكلة، ما تفجعش. لا ما نرجعش. أيوه ما تفجعش. باهي. مالا سيدي نتوكلوا على الله. نتوكلوا على الله يا سيدي. قداش شريت قلت لي؟ باي. ها؟ باي. يا سي يا سي فاخر. نعم. انت الفطور وين تفطر بحول الله؟ نفطر في دارنا. في داركم؟ ما تفطرش اليوم في داركم؟ باهي. تو نهزو نفطروك. باهي. باهي. بارك الله. ولا عشاء في الدار انت؟ اي نتعشى في الدار. النوم من قاعد ناخذ عليك نقيد، راني نقيد انا. قالت لي قيد لي، وقتاش ترقد انت؟ وقتاش ترقد؟ نرقد وقت ما يرقدوا العباد. بعد الاخبار. بعد الاخبار سي فاخر، بعد الاخبار. يا تتكيف؟ لا لا. ايوه جاب ربي. تشرب شي اللهم صلي على النبي. عايش خويا. ها يرحم والديك، خليني نكمل خدمتي بعد كلمني بعد نص النهار ونص. باهي. تشرب كابيسان ولا بالله اخر كلمة؟ ما نشربش والله ما نشرب. ما تشربش كابيسان؟ لا. والاكسبريس؟ لا. والتاي؟ اي. تاي احمر ولا اخضر؟ اخضر. اخضر بالنعناع ولا بلاش؟ من غير نعناع. شوية زهر وبرا. شوية زهر وبرا. باهي ان شاء الله يبدا عندك الزهر، ان شاء الله عندك الزهر. يا سيدي. السلام عليكم. ما نكون باش نتقابلوه؟ باهي تو نتقابلوا. نهار الخميس. باهي. بحول الله. باهي. باهي. في الامان سيدي. في الامان. في الامان. عايشك.